نحن غالبا ما نتصور الكون بارداً ساكناً، لوحة سوداء تتناثر عليها نجوم بعيدة وغمامات ضوء خافتة. لكن حين نقترب أكثر ندرك أن هذا السكون خدعة بصرية، ففي أعماق الظلام يشتعل الكون حياة وحركة لا تهدأ، من حلقات زحل المتلألئة إلى وهج السدم البعيدة. الفضاء ليس فراغاً، بل معرض لا نهائي من العجائب، كل مشهد فيه أكثر سريالية من الآخر. منذ آلاف السنين رسم الإنسان خرائط النجوم، نسج حولها الأساطير وبنى عليها تقاويمه وطقوسه. فقد كان المصريون القدماء ينتظرون شروق نجم الشعرى ليحددوا موسم فيض النيل، بينما راقب المنجمون في بابل واليونان السماء بحثاً عن المعنى في أنماطها الغامضة. واليوم رغم أننا وصلنا إلى المريخ وفتحنا أعيننا على حدود المجرات، ما زلنا مفتونين بالفضاء ذاته، لأن الكون ببساطة أعظم من أن يفهم وأجمل من أن يفسر. سنبدأ رحلتنا عبر هذا الوثائقي بين الغيوم القرمزية في سديم الجبار، حيث تولد النجوم في رحم من الضوء والغبار. نمر عبر أعمدة الخلق، تلك الأبراج الغازية العملاقة التي رسمها تلسكوب هابل بألوان الأحلام، حتى نصل في النهاية إلى ما يعرف بصليب أينشتاين، نقطة ضوء واحدة انقسمت إلى 4، لكنها ليست خدعة ولا انعكاساً ولا وهماً بصرياً، إنه الضوء ذاته، منحنياً بفعل الجاذبية في السماء الشمالية بين نجوم كوكبة الفرس الأعظم. هناك 5 نقاط صغيرة بالكاد ترى، 4 منها لامعة والخامسة خافتة، مرتبة في شكل صليب شبه مثالي. لكن ما نراه ليس مجرد نقاط، بل قصة عمرها 8 مليارات سنة، وراء مجرة تبعد عنا 400 مليون سنة ضوئية يقع كوازار هائل، أحد أكثر الأجسام سطوعاً وعنفاً في الكون، نواة مجرة يبتلعها ثقب أسود يطلق طاقة تعادل تريليون شمس. حين انطلق ضوء ذلك الكوازار كانت الأرض لم تتشكل بعد. وعندما قطع مليارات السنين في رحلته إلينا، اصطدم بجاذبية مجرة أمامه، فانحنى مساره كما ينحني النهر حول صخرة. ما وصل إلينا لم يكن شعاعاً واحداً، بل 4 مسارات مختلفة، 4 وجوه من نفس النجم، كل منها يصلنا في زمن مختلف قليلاً ومن زاوية مختلفة تماماً. في عام 1915 وضع ألبرت أينشتاين فكرته الثورية أن الجاذبية ليست قوة تسحب الأشياء، بل انحناء في نسيج الزمكان نفسه، وأن الضوء كأي مسافر في هذا النسيج سيتبع تلك الانحناءات حتى لو بدت مستحيلة. بعد عقود رصد هذا المشهد للمرة الأولى. عام 1979 التقط مرصد كيتبيك في أريزونا شيئاً أربك العلماء، كوازار واحد يبدو أنه موجود في 4 أماكن في آن واحد. وبعد سنوات من الدراسة ظهرت الحقيقة المذهلة، ما رآه العلماء لم يكن 4 كوازارات مختلفة، بل 4 نسخ من الضوء ذاته، تشكلت بفعل مجرة أمامه تعمل كعدسة عملاقة من الجاذبية. تلك الظاهرة أصبحت تعرف باسم صليب أينشتاين، واحدة من أروع البراهين البصرية على نظرية النسبية العامة، ليس رقماً على ورق، بل صورة حقيقية لانحناء الكون نفسه. ضوء قديم غاضب تلاعب به الفضاء ليصنع شكلاً يبدو مثالياً أكثر من أن يكون صدفة.
كل نقطة في ذلك الصليب هي لحظة زمنية مختلفة من الكوازار ذاته، ضوء من ماضٍ يسبق الآخر بآلاف السنين. إنها عدسة الجاذبية، حيث يتحول الزمان والمكان إلى لوحة مرسومة بالضوء، ويكشف لنا الكون أنه ليس فراغاً بارداً كما نظن، بل مسرح واسع من الدهشة والجمال والغموض. إنها قصة الضوء حين يختار أن ينحني ليظهر لنا أن الجاذبية ليست نهاية الطريق بل بدايته. تخيل أن ضوء مجرة بعيدة يشق طريقه عبر الفضاء، يتلوى وينعطف كما لو كان يتسلل بين وديان غير مرئية. لكن هذه الوديان ليست جبالا من صخر وتراب، بل انحناءات الجاذبية نفسها. إنها عدسة الجاذبية، الظاهرة التي تجعل الضوء ينحني ويتحول إلى 4 صور لنفس الحقيقة. لذا حين ننظر إلى صليب أينشتاين، نحن لا نرى شيئا واحدا 4 مرات، بل نرى 4 لحظات زمنية مختلفة لنفس الضوء، 4 انعكاسات من ماضٍ واحد منفصلة عن الزمن، كما لو كنا نسمع الصدى ذاته. تخيل صرخة واحدة تتردد عبر 4 وديان من الزمكان، كل صدى منها يصل بعد لحظة مختلفة عن الأخرى. إنها واحدة من الأماكن القليلة في الكون حيث يمكننا أن نشاهد الزمن نفسه مقسما ومكدسا أمام أعيننا. لكن ما يحدث لا يتوقف عند هذا الحد، فالمجرة العدسية التي تجري كل هذا الانحناء ليست جسما ناعما أو متجانسا، إنها مليئة بالنجوم، بالغبار، بالغاز وبالمادة المظلمة. وحين تمر تلك النجوم أمام مسارات الضوء القادم من الكوازار، تخلق ومضات صغيرة وغير متوقعة، تغيرات خافتة تعرف باسم العدسة المجهرية بالنسبة للعين المجردة. تبدو تلك الومضات بلا معنى، لكن بالنسبة لعلماء الفلك هي ذهب خالص. كل تغير بسيط في السطوع يساعدهم على رسم خريطة البنية الداخلية لتلك المجرة العدسية. ما كتلتها؟ كيف يتوزع الغبار والمادة المظلمة داخلها؟ وحتى بنية الكوازار نفسه يمكن استنتاجها من تلك التغييرات الدقيقة. في صورة واحدة فقط، حفنة من النقاط الخافتة، نجد سلسلة مذهلة من الاكتشافات. كوازار من فجر الكون، مجرة أمامه تعمل كعدسة كونية، و4 مسارات زمنية مختلفة للضوء ذاته تمنحنا فرصة لنرى الجاذبية وهي تعمل، وهي تشكل الضوء نفسه. لكن الجمال الحقيقي لصليب أينشتاين لا يأتي من العلم وحده، إنه ينبع من الشكل، من الدقة المتناهية التي صنع بها الكون هذا المشهد. 4 نقاط مثالية مرتبة في تناغم هندسي بديع، كما لو كانت رمزاً كونياً. صليباً مرسوماً بنور قديم عمره 8 مليارات سنة، مرآة من الضوء تحمل شظايا من زمن سحيق. تطفو هناك في الفضاء همسة هندسية من قوانين الفيزياء تلمح إلى التناظر الكامن خلف الفوضى، وتذكرنا بأن حتى في التشويه يمكن أن يولد الانسجام. صليب أينشتاين حادثة كونية في طريق الضوء، مصادفة محاذاة بين كوازار ومجرة ونحن. حرك تلك المجرة قليلا إلى اليسار يختفي الصليب، أمل الكوازار عن محوره تتلاشى الصورة. ذلك الجمال المثالي وجد فقط لأن التوقيت والمحاذاة والجاذبية اصطفت كلها في لحظة واحدة مستحيلة، لكنها لحظة لن تدوم إلى الأبد. فمع مرور ملايين السنين ستنحرف المحاذاة ببطء، ستتشوه الصورة، وسيختفي الصليب. إلا أنه الآن أمامنا تماماً، معجزة من الضوء والزمن والجاذبية.
فلنترك هذا الوهم الكوني وراءنا ونتجه إلى مشهد جديد، إلى مجرة يمكن رؤيتها لا بالتلسكوبات الفضائية أو العدسات تحت الحمراء، بل من الفناء الخلفي في ليلة صافية هادئة. مجرة ذات مظهر أنيق وكأنها مرسومة يدوياً بخط دقيق من الضوء. إنها مجرة السومبريرو، وقد كشفت التلسكوبات الراديوية عن برودة فائقة، غاز جزيئي مخفي في الغبار. هذا الغاز هو المادة الخام للنجوم الجديدة. في أعماق ممرات الغبار النجوم تتشكل بهدوء، ليس في انفجارات عملاقة بل في نبضات ثابتة. بعض المناطق تومض خافتة في الأشعة تحت الحمراء، متوهجة بحرارة النجوم الصغيرة، لا تزال مغلفة بسحب الغاز. هذه الحلقة الظلية ليست مجرد ديكور، إنها حضانة، مهد للنور الذي ينتظر أن يولد. وفي قلب القبعة يجلس شيء ضخم، ثقب أسود فائق الضخامة. استناداً إلى حركة النجوم القريبة من المركز، يقدر علماء الفلك كتلته بحوالي 1,000,000,000 مرة كتلة الشمس. مركز الجاذبية هنا قوي جداً، حتى النجوم المحيطة تدور حوله مثل العث حول لهب الظلام. وراء القرص الساطع المجرة تمتد أبعد مما يبدو، تحيط بالجزء المرئي هالة واسعة، سحابة كروية من النجوم القديمة والمجموعات الكروية، أكثر من 2000 مجموعة تدور حول القبعة المكسيكية، حوالي 10 أضعاف عدد مجرة درب التبانة. هذه المجموعات الكروية كثيفة، قديمة، تشبه الحفريات، تلميحات إلى شيء غير عادي. قد يكون السومبريرو أكثر من مجرد مجرة حلزونية، قد تحمل سمات بيضاوية أيضاً. بعض علماء الفلك يقترحون أنها مجرة هجينة، مرحلة انتقالية، جسر بين نوعين من المجرات، ليست متطرفة في أي اتجاه بل متوازنة. التماثل هنا مذهل، الانتفاخ في المنتصف، القرص متساو، الضوء سلس، يبدو متعمداً كالرسم التخطيطي، نموذج لكيفية تكوين المجرات. لكن الكون لا يهتم بالمظاهر عادة. هذه الدقة نتيجة مليارات السنوات من الجاذبية. لا شيء ثابت هنا، كل نقطة من الضوء هي شمس، كل كتلة من الغبار تتحرك. الهدوء الذي نراه هو نوع من الرقصة، يحافظ عليه التوازن عبر قوى غير مرئية. حلقة الغبار ليست مسطحة، ملتوية قليلاً، كما لو انحنى القرص بلطف على الحواف. هذه الالتواءات تضيف لمسة من التناسق، تذكير بأن الجمال ليس مثالياً. حتى في المجرة الأكثر تناسقاً هناك حركة صغيرة. الضوء من المركز يتوهج مثل اللؤلؤ، ليس نقياً بل لمعة مشتركة من مليارات النجوم، معاً يشكلون النواة. الأمر الأكثر إثارة للدهشة كيف أن القلب محاط بالظلام على الجانبين. الخاتم ليس مظلماً فقط بسبب الغبار، الضوء خلفه يحجب، يعمل الغبار مثل صورة ظلية مضاءة من الخلف. التباين بين الضوء والظل يجعل الصورة نابضة، ولهذا يبدو وكأنه قبعة متوهجة. حتى الآن مع أقوى التلسكوبات لم نكشف كل شيء. لا نعرف تماماً كيف تشكلت القبعة، أو لماذا هالتها مكتظة بهذا القدر، أو ما الذي يحدث داخل الثقب الأسود العملاق في مركزها. هناك دائماً المزيد لنتعلمه، دائماً المزيد من الغموض وراء الغبار. ولكن ليست كل المجرات تحيا هكذا. بعضها يتحرك، يسحب، يتمدد، يمزق، في حركة مستمرة. نترك السكون وراءنا، نغوص في الفوضى حيث توجد 5 مجرات محاصرة معاً،
في الظلام بين المجرات بعيداً عن أي شمس، 5 مجرات معلقة في الفضاء مثل رقصة مجمدة. من بعيد تبدو مسالمة، لكن الواقع مختلف. أحدها يمر فقط، أقرب مما يبدو، والآخرون محاصرون في عنف بطيء. جاذبيتهم تسحبهم معاً، تشوه أشكالهم، تثير سحب ضخمة من الغاز المتوهج مع حرارة التأثير. ليست مجرد حركة، بل كارثة جميلة في الكون. هذه هي فرقة ستيفن الخماسية، واحدة من أكثر التجمعات دراماتيكية وجمالاً في الكون المعروف. تم اكتشاف الخماسي في عام 1877 على يد عالم الفلك الفرنسي إدوار ستيفن من خلال عمله في مرصد مرسيليا. كانت هذه أول مجموعة مجرات مدمجة تسجل على الإطلاق. في ذلك الوقت لم تكن التلسكوبات قادرة على إظهار الكثير من التفاصيل، ومع ذلك بدأ أن هناك شيئاً غير عادي. 5 مجرات كلها متكتلة معاً، كلها مظلمة. مرت عقود قبل أن تتضح حقيقة حياتهم، وعندما أصبحت العلاقة واضحة اتضح أن 4 فقط من ال5 مرتبطون جسدياً، بينما الخامس NGC 7320 أقرب بكثير إلى الأرض على بعد حوالي 40 مليون سنة ضوئية. لقد كان محظوظاً في أن يصطف على نفس خط الرؤية، لذا بينما يبدو جزءاً من المجموعة، فإنه في الحقيقة لا يشارك في الرقص مع الآخرين. إنه ممثل في المقدمة غير مرتبط، لكنه في وضع مثالي للانضمام إلى المشهد. المجرات ال4 الأخرى هي المجرات الحقيقية، المؤدين في هذه الدراما التي صنعت عبر ملايين السنين. إنهم يتصادمون ليس بسرعة، وليس كل شيء في آن واحد، ولكن على مدى مئات الملايين من السنوات. كانت هذه المجرات تسحب بعضها البعض، يمر واحد ويغوص الآخر، يجرد الغاز، ترمى النجوم، وكل شيء. أذرع ضوء النجوم ممتدة مثل شرائط، تتدلى خلفهم كالأقمشة الممزقة في مهب الريح. هذه ليست تفاعلات لطيفة، إنها معارك طويلة وممتدة، تخاض ليس بالأسلحة بل بالجاذبية، بطيئة، لا هوادة فيها، ومن المستحيل إيقافها. من الأرض المنظر مذهل، ومن خلال التلسكوب يمكنك رؤية الاصطدام الأوسط المتجمد، اللوالب الملطخة، حكايات من الضوء والتفكك في الفضاء. الألوان ناعمة تغسلها المسافة، لكن الأشكال حية بالحركة. يبدو أن بعض المجرات تنطوي إلى الداخل، بينما يتباعد البعض الآخر. المساحة بينهما تتوهج بشكل خافت، ليس من النجوم، ولكن من الغاز المسخن إلى ملايين الدرجات نتيجة الاصطدام العنيف. أنت تنظر إلى موجات الصدمة في منتصف الانفجار. مجرة واحدة على وجه الخصوص NGC 7318b تصطدم بالمجموعة بسرعة حوالي 900 كيلومتر في الثانية، وهذا سريع بما يكفي لعبور الولايات المتحدة في أقل من 5 ثوان. بينما تمزق المجرات الغاز بين المجرات الأخرى، يخلق ذلك جبهة صدمة، جداراً من الجسيمات المضغوطة التي يتم تسخينها بفعل التصادم. هذا ليس مجرد ضوء، إنه النار على نطاق كوني. مرصد تشاندرا للأشعة السينية التابع لوكالة ناسا رسم هذه المنطقة على شكل أقواس متوهجة الحرارة. كشف تلسكوب جيمس ويب الفضائي عن عروق تكوين النجوم المخفية داخل الغبار، معاً يروون قصة. المجرات تصطدم ببعضها البعض،
اهتزاز سحب الغاز المتناثرة التي تنهار تحت الضغط وتشعل شرارة جديدة للنجوم. الخلق يولد من الاصطدام. إنه ليس أنيقاً بالطريقة التقليدية، لكنه جميل. هذه ليست صورة للسكون، إنها لوحة للحركة، وكل مجرة تلعب دوراً. NGC 7319 على سبيل المثال هو موطن لمزرعة نشطة، ثقب أسود ضخم ككوازار ساطع وصاخب يسحب المادة ويشع التوهج في الأشعة السينية. NGC 7317 الأصغر أكثر استدارة وأكثر سلامة، يشبه المرسى بينما الآخرون يدورون. NGC 7318A NGC 7318B هما التوأم، قريبان في الشكل ومقفلة حركتهما. اصطدامهما حديث وآثارهما طازجة. ندوب هذه التفاعلات تسمى ذيول المد والجزر، خيوط طويلة من النجوم والغبار يتم سحبها للخارج بينما تجذب المجرات بعضها البعض. بعض هذه الذيول تمتد لأكثر من 200,000 سنة ضوئية. إنها تتجعد وتلتوي مثل ضربات الفرشاة على القماش، وفي الأماكن التي تتضاعف فيها تلتف حول فراغات الفضاء. وفي هذه الذيول توجد جيوب من مناطق انفجار النجوم، نقاط متوهجة صغيرة حيث تتكون النجوم الجديدة من الحطام. أجهزة الأشعة تحت الحمراء في تلسكوب جيمس ويب رأت من خلال الدخان والتقطت هذه النجوم الوليدة وهي تتألق خلف حجب الغاز. حتى هذه المجرات وهي تمزق بعضها البعض تصنع في الوقت ذاته شيئاً جديداً. وهذا هو مستقبل مجرتنا. ففي غضون 4 إلى 5 مليارات سنة سيصطدم درب التبانة بأندروميدا. لن يكون هناك صوت ولا شرر، فالمسافة بين النجوم واسعة للغاية، لكن الجاذبية ستنسج رقصتها الخاصة. سوف تمر نجومنا عبر بعضها البعض مثل الأشباح، وتمتد قوى المد لتسحبنا. بعض الأنظمة ستقذف إلى الفضاء بين المجرات، وأخرى ستسقط نحو الداخل. ومع مرور الوقت سوف تندمج المجرتان في واحدة، مجرة جديدة أكبر حجماً تتوازن فيها الفوضى بالكتلة. يظهر لنا خماسي ستيفن ما قد يبدو عليه ذلك المشهد الكوني. إنه معاينة للمستقبل، مرآة تميل بنا نحو الزمن القادم. ومؤخراً يتوقع العلماء أن الأعضاء ال4 الحقيقيين في خماسي ستيفن سوف يندمجون بدورهم في كتلة واحدة ضخمة، مجرة إهليلجية أعظم من أي منهم الآن. ستحمل حولها قشرة شبحية باهتة تشكلت من بقايا النجوم التي اندفعت إلى الخارج أثناء الرقص الكوني. لن تبدو مثل المجموعة المتشابكة التي نراها اليوم، لكن تاريخها سيبقى منقوشاً في شكلها. هذا التحول لن يحدث بين عشية وضحاها، إنه باليه بطيء وعنيف يتراقص على مدى مئات الملايين من السنين. يقدر علماء الفلك أن الاندماج النهائي سيكتمل خلال 1 إلى 2 مليار سنة القادمة، وذلك اعتماداً على المسارات المدارية وسرعات كل مجرة. تدور مجرات خماسي ستيفن تتحطم وتعيد تشكيل بعضها البعض، لكن تحت تلك الفوضى يكمن شيء خفي، إيقاع في قلب الحركة. وهكذا نترك خماسي ستيفن خلفنا ونعود إلى ما يمكن رؤيته. وجهتنا التالية هي المكان الذي التقطت فيه واحدة من أكثر الصور شهرة في تاريخ علم الفلك، مشهد من الجمال الكوني الخالص. أعمدة الخلق. منذ ما يقرب من 30 عاماً، في عام 1995 التقط تلسكوب هابل الفضائي التابع لوكالة ناسا صورة ستصبح من أشهر الصور في تاريخ الفضاء.
أعمدة شاهقة من الغاز والغبار في سديم النسر، منحوتة برياح نجمية وإشعاعات مكثفة. أطلق عليها اسم أعمدة الخلق. ظهرت في كل مكان، من الكتب المدرسية إلى القمصان، رمزاً حياً للعلاقة بين الجمال والعلم، وبين الخلق والدهشة. لقد تم اختيارها ضمن أفضل 10 صور من هابل، وتظل رمزاً للجمال الكوني. توجد هذه الهياكل الضخمة في سديم النسر، حضانة نجمية تضم ما يقارب 7000 سنة ضوئية من الضوء، بعيدة في كوكبة الثعبان. السنة الضوئية هي المسافة التي يقطعها الضوء في عام واحد، والضوء يسافر بسرعة مذهلة تبلغ نحو 186,282 ميلاً في الثانية. وفي سياق ركائز الخلق التي تقع على بعد يقارب 7000 سنة ضوئية، تبدو هذه المسافة كأنها جسر يمتد عبر أكثر من 41 تريليون ميل. امتداد هائل يذكرنا باتساع الفضاء الذي يتجاوز كل خيال. وبالوقت الذي يستغرقه الضوء ليعبر حتى العجائب القريبة نسبياً، في عام 1995 كشف تلسكوب هابل الفضائي للمرة الأولى عن جمال تلك الأعمدة، ليجعلها واحدة من أشهر الصور في تاريخ علم الفلك. التجمعات الضخمة من الغاز والغبار شبهها العلماء بالقلاع السماوية، أو بالعوائق الكونية التي ترتفع مثل أبراج في الفراغ، أو حتى بشعاب مرجانية تسبح في أعماق الفضاء. أطول هذه الأعمدة يمتد قرابة 4 سنوات ضوئية من القاعدة إلى القمة، وهي تقريباً المسافة بين الأرض وألفا سنتوري، أقرب جيراننا من أنظمة النجوم. في داخلها تضغط الجاذبية جيوب الغاز والغبار معاً حتى يشتعل الاندماج النووي وتولد النجوم الجديدة. الرياح القوية والإشعاعات المنبعثة من الأطفال حديثي الولادة تشكل المواد المحيطة بهم، تمزقها أحياناً، وفي أحيان أخرى تثير ولادة نجوم جديدة. هذه العملية الديناميكية هي ما يجعل ركائز الخلق حضانة نجمية، مكاناً تتكشف فيه دورة الحياة الكونية في الزمن الحقيقي. هذه الهياكل تصور جذوعاً من الغاز والغبار بين النجوم في سديم النسر ضمن كوكبة الثعبان، وقد اكتشفت لأول مرة في عام 1920 على لوحة فوتوغرافية التقطت بواسطة تلسكوب جبل ويلسون ذي المرآة 60 بوصة. سميت جذوع الفيل لأنها تجمع بين قوتين متناقضتين: قوة الخلق وقوة التآكل، فهي تصنع نجوماً جديدة، وفي الوقت ذاته تتآكل ببطء تحت ضوء النجوم المجاورة. أما اسم أعمدة الخلق فقد استلهم من عبارة استخدمها تشارلز سبيرجن عام 1857 في خطبته الشهيرة تنازل المسيح: السحب المحيطة من الغاز والغبار تضاء بالأشعة فوق البنفسجية الكثيفة المنبعثة من النجوم الضخمة حديثة الولادة التي تشتعل في عمق سديم النسر. هذا التفاعل بين الضوء والظل، بين الولادة والدمار، هو ما يمنح الأعمدة مظهرها الأيقوني. تبدو حوافها مضيئة كالذهب، تستحضر في الأذهان أصابع أثيرية تمتد نحو السماء. إنها لوحة متحركة، سيمفونية كونية تعزف على أوتار الخلق، حيث يتناقض الضوء والظلام، الحياة والموت. لكن قصة الأعمدة لم تنتهي هناك، فمع مرور السنوات عاد العلماء إليها مراراً عبر تلسكوبات جديدة ليكتشفوا جوانب لم تر من قبل. النجوم الوليدة الضخمة التي ظن العلماء أنها تتشكل داخل الأعمدة كانت غائبة بشكل غريب عن مشاهد الأشعة السينية التي التقطها مرصد تشاندرا التابع لناسا.
كان السؤال محيراً: هل تجاوزت الأعمدة مرحلة تشكل النجوم؟ هل انتهى الخلق فيها؟ أم أنه مستمر في صمت؟ فالنجوم اليافعة عادة ما تصدر أشعة سينية قوية، وكان ينبغي لتشاندرا أن يرصد المئات منها في تلك المنطقة، وبالفعل تمكن من رؤية بعضها، بل ورصد ما هو أعمق: نجوم أولية لا تزال في طور التكوين. وهنا يبرز السؤال بالنسبة لأولئك الذين لا يعرفون ما هو النجم الأولي: البروتوستار، البروتوار، هو كائن صغير للغاية ما يزال في طور التكوين. المرحلة الأولى في رحلة النجم نحو الحياة. لم يبدأ بعد اندماجه النووي الداخلي، بل يتكون من سحابة من الغاز والغبار، تنهار تحت وطأة الجاذبية، وتحول طاقة الجذب إلى حرارة. تستمر هذه المرحلة، مرحلة النجم الأولي، حتى تصبح النواة كثيفة وساخنة بما يكفي لتبدأ شرارة الاندماج النووي. عندها يولد النجم الحقيقي، نجم من نجوم التسلسل الرئيسي. والآن نعود إلى الأعمدة نفسها. في عام 2022 وجه تلسكوب جيمس ويب الفضائي عينه نحوها مجدداً لالتقاطها بالأشعة تحت الحمراء، ضوء يخترق السحب الكثيفة من الغبار ليكشف عن تفاصيل خفية لم تر من قبل. ما كشفه الويب كان مدهشاً: نجوم جديدة نابضة بالحياة تتشكل عند أطراف الأعمدة، تؤكد أن الخلق لا يزال مستمراً. حين تجتمع رؤى هابل وتشاندرا وويب، نحصل على أعمق منظور رأيناه يوماً، أكثر اكتمالاً من أي وقت مضى، لأعظم حضانة نجمية في الجوار الكوني. لكن رغم أن أعمدة الخلق تبدو أبدية في الصورة، فإن الواقع مختلف تماماً. ما نراه ليس إلا لحظة مجمدة في الزمن. المنطقة الحقيقية هناك ديناميكية، متغيرة باستمرار، تتشكل وتتفكك بفعل النجوم الضخمة المحيطة. الضوء الذي التقطه هابل احتاج آلاف السنين ليصل إلينا. نحن لا نراها كما هي، بل كما كانت منذ آلاف السنين. وهناك أدلة تشير إلى أن الأعمدة نفسها تتآكل ببطء تحت وطأة الإشعاعات القادمة من النجوم المجاورة. ويعتقد بعض علماء الفلك أن موجة صدمة من مستعر أعظم قريب قد مرت بالفعل عبر المنطقة، ربما دمرت أجزاء من الأعمدة. لكن بسبب المسافة الهائلة لن نرى نتائج ذلك إلا بعد آلاف السنين. أعمدة الخلق هي نقطة التقاء مذهلة بين الفن والعلم، بين الجمال والمعرفة. إنها تذكير بأن الكون ليس شاسعاً وغامضاً فحسب، بل جميل على نحو يبعث الدهشة. ومع ازدياد قوة تلسكوباتنا نواصل تقشير طبقات هذا العمل الكوني العظيم، كأننا نكشف لوحة رسمها الزمن بانتظار من يتأملها. فبينما نحتفل بمرور 3 عقود على التقاط هابل لأول نظرة على أعمدة الخلق، نحن لا نحتفل بصورة فقط، بل بقصة علمية تتكشف عبر الأجيال، قصة ستستمر مع الجيل القادم من التلسكوبات الفضائية. من يدري ما الأسرار التي ستكشفها لنا بعد؟ الكون يحمل عدداً لا يحصى من الروائع الفنية، كل واحدة منها تنتظر من يروي حكايتها. السديم هو سحابة من الغاز والغبار تنجرف عبر الفضاء الشاسع، تشكلها الجاذبية والإشعاع، وأحياناً انفجارات النجوم المحتضرة. تتنوع السدم في أشكالها وأصولها، بعضها سديم كوكبي ينشأ من الطبقات الخارجية لنجوم مثل شمسنا حين تصل إلى نهاية عمرها، وبعضها بقايا مستعرات عظمى، انفجارات هائلة لنجوم ضخمة تموت في وهج عظيم.
لكن بعضها الآخر هو البداية. سدم الانبعاث مثل سديم الجبار هي مشاتل نجمية، أماكن تولد فيها النجوم الجديدة، ورغم أنها تمتد لعشرات بل مئات السنين الضوئية فهي منتشرة إلى حد مذهل. ليست سحباً صلبة كالتي نعرفها على الأرض، بل ضباب رقيق لا يقاس إلا بالذرات، ففي أكثر مناطقها كثافة قد يحتوي السنتيمتر المكعب على عشرات الذرات فقط، مقارنة بتريليونات التريليونات في هوائنا. لكن عندما تغمرها الأشعة فوق البنفسجية الصادرة من النجوم الفتية المجاورة يحدث السحر، يتأين الغاز ويتوهج الضوء. سديم الجبار لا يجلس في هدوء السماء، إنه يشتعل سحابة حية من الغاز الوردي والبنفسجي، كهف من الضوء يلمع في ظلام الفضاء، أشعلتها النجوم حديثة الولادة. ونعم، سديم الجبار ساخن بحق، أجزاؤه تصل إلى ملايين الدرجات فهرنهايت، ودرجة حرارة غازه العامة نحو 10,000 كلفن، أكثر سخونة من سطح الشمس نفسها. ومن خلال التلسكوب لا يبدو سديم الجبار كنجم أو نقطة ضوء، بل كعاصفة متجمدة في منتصف حركتها. شرائط من القرمزي واللافندر تمتد عبر خلفية دخانية تلتف وتتجعد في أنماط معقدة للغاية، أنماط يعجز أي فنان عن إعادة رسمها. إنها لوحة ترسم نفسها، تتغير في كل لحظة تمر من الزمن الكوني. يقع سديم الجبار على بعد نحو 1344 سنة ضوئية في سيف كوكبة الجبار، ويعرف باسم ميسييه 42. يمتد على عرض يبلغ نحو 24 سنة ضوئية، وهو أحد السدم القليلة التي يمكن رؤيتها بالعين المجردة. إنه جزء من مجموعة أوريون الجزيئية الكبرى، منطقة مترامية الأطراف من الغاز والغبار، تمثل موطناً للعديد من مواقع النجوم. سديم الجبار هو أقرب منطقة HII عملاقة إلى الأرض، نافذتنا الأكثر وضوحاً على ميلاد النجوم. وفي قلب تلك السحابة الدوامة شيء شرس ومهيب، مجموعة شبه المنحرف، تجمع من النجوم الشابة الضخمة تكونت منذ بضعة ملايين من السنين فقط. في مركزها نجم هائل يعرف بثيتا 1 أوريون سي، أكبر من شمسنا ب30 مرة وأكثر إشراقاً بعشرات الآلاف. هذه النجوم تغمر السديم بأمواج من الأشعة فوق البنفسجية، تفكك ذرات الهيدروجين وتجردها من إلكتروناتها، وحين تعود الإلكترونات لتتحد بالبروتونات ينبعث الضوء في طول موجي يبلغ 656 نانومتر، الذي يمنح السديم توهجه الوردي المحمر المذهل. لكن هذا الضوء لا ينتشر بالتساوي، الإشعاع ينحت تجاويف وأنفاقاً، كأن الرياح تنحت الحجر الرملي في كهوف الضوء. ظلال الغبار الداكن تتشابك عبر الغاز المتوهج، تصنع أنماطاً وصوراً ظلية تحبس الأنفاس. وهذه المساحات ليست فراغاً، إنها مهود كونية، في أعماقها تنهار سحب جزيئية باردة تحت وطأة الجاذبية لتكون مئات النجوم الفتية الملفوفة في أكفان ميلادها المضيئة. وفي تلك الممرات المظلمة شيء أكثر استثنائية يدور: الأقراص الفلكية الأولية أو البروتوبلانيتاري ديسكس. التقطها تلسكوب هابل الفضائي لأول مرة في التسعينيات. تدور هذه الأقراص الصغيرة من الغبار والغاز حول نجومها مثل هالات سماوية، حجمها لا يتجاوز نظامنا الشمسي، لكنها تحمل المواد الخام لبناء الكواكب. بعضها بدأ بتشكيل فجوات،
منحوتة على الأرجح بواسطة كواكب وليدة تشق طريقها في مداراتها الأولى. كل قرص من هذه الأقراص هو لقطة زمنية من نظام شمسي في طور التكوين، صورة لما بدت عليه شمسنا منذ 4.6 مليار سنة. في سديم الجبار نحن لا نرى الضوء فحسب، بل نرى الخلق ذاته في منتصف الجملة الكونية. بعض الأقراص تتوهج بخفة تحت الضوء المتناثر، وأخرى تلقي ظلالاً طويلة على شكل دمعة عبر الغاز. كل منها مهد صغير يحمل البذور الأولى للكواكب والأقمار، وربما بعد ملايين السنين للحياة. لكن هذا المكان ليس هادئاً، إنه ليس حضانة ناعمة، بل ساحة معركة للولادة. سديم الجبار يضج بالطاقة، مليء بأجسام تعرف بهيربيغ هارو، نفاثات من المادة تطلقها النجوم المتكونة حديثاً. تنطلق هذه الطائرات عبر الفضاء بسرعات تبلغ مئات الكيلومترات في الثانية، تصطدم بالغاز المحيط وتشتعل ألوانها زرقاء، خضراء، أرجوانية حسب تركيبتها الكيميائية. وحين تراها عبر تلسكوب مثل هابل أو جيمس ويب تشبه مشاهد من فيلم خيال علمي حي. أشعة ضوء مركزة دقيقة وعالمية، لكنها حقيقية. إنها نوبات الغضب الأولى لنجوم تتعلم كيف تكون نجوماً. في كل اتجاه تنظر إليه ينبض سديم الجبار بالحركة، يعاد تشكيله باستمرار بواسطة أبنائه الذين يساعدون في خلقه وموته معاً. وهنا تكمن المفارقة. الإشعاع نفسه الذي يجعل السديم يتوهج جمالاً هو ما يؤدي إلى تآكله أيضاً. النجوم الوليدة خصوصاً في مجموعة شبه المنحرف تطلق رياحاً وإشعاعات عنيفة تدفع الغاز الذي أنجبها بعيداً. وفي بضع ملايين من السنين فقط، غمضة عين في زمن الكون، ستختفي هذه السحابة المتوهجة. ستبقى النجوم، لكن الحجاب الذي احتواها سيزول في الظلام، وتاريخها الذي راقبناه لقرون سيذوب في صمت الفضاء. تم تسجيل سديم الجبار لأول مرة عام 1610 على يد الفلكي الفرنسي نيكولا كلود فابري دي بيريسك، ثم وصفه كريستيان هوغنز في عام 1659 بتفصيل ورسم دقيق. حينها أدركوا أنهم أمام شيء يتجاوز مجرد نجم غامض. في ذلك الوقت لم يعرفوا أنهم ينظرون إلى حضانة النجوم، لكنهم شعروا بأنهم يرون شيئاً لا يشبه أي شيء آخر. وعبر العصور كشف لنا السديم عن ألوانه بعدسات مختلفة. للهواة يبدو كبقعة خضراء باهتة في السماء، لكن عبر التلسكوبات الفضائية ينفجر بطيف كامل من الألوان: الأحمر من الهيدروجين المؤين، الأزرق من الأكسجين، والممرات المظلمة من الغبار تعبر المشهد كأنها ستائر الليل. يبدو حياً نابضاً بالكون، بل يمكنك أن ترى داخله أصداءً أعمق. الطريقة التي ينهار بها الغاز وتتشكل النجوم هي ذاتها التي كونت شمسنا قبل 4.6 مليار سنة. الأقراص الفلكية تدور بصمت عبر الغبار، تعيد تمثيل اللحظة الأولى لنظامنا الشمسي، حين كانت الكواكب مجرد أفكار في رحم الضوء. تتجمع الغازات والغبار الكوني لتشكل مشهداً من الفوضى الخلاقة. هذه لمحة عما ربما شكل بدايات حياتنا في جوار كوكبي ضائع بين السديم والضوء. في سديم الجبار نتعلم أن الخلق نادراً ما يكون هادئاً.
إنه ليس أنيقاً أو منظماً، بل يولد من التصادم والاحتكاك، من الحرارة والضغط، ومن الفوضى نفسها. الجمال هنا ليس في الهدوء، بل في النضال. فالنجوم لا تولد بهدوء، بل تمزق نفسها إلى الوجود، وحين تفعل تتألق، تلمع بشدة حتى تحرق الظلال في السحب المحيطة بها، وتنير السماء لكل من يرفع عينيه نحوها. على الأرض بشيء من الفضول. وهكذا يصبح سديم الجبار واحداً من أجمل المشاهد في الكون، ليس فقط لألوانه المذهلة أو تعقيده الهائل، بل لأنه قصة حركة وطاقة خام، قصة الخلق ذاته. إنه المكان الذي يولد فيه الضوء، حيث يشكل ويحرر، وهو من الأماكن القليلة التي نستطيع أن نرى فيها هذا يحدث في الزمن الحقيقي عبر اتساع الفضاء البارد. لكن قصة الجمال هذه لا تتوقف عند البدايات، فكما لكل نجم ميلاد له أيضاً نهاية. ومن نار الحضانة النجمية ننتقل إلى التنفس الهادئ لعملاق يحتضر. في الصمت البارد لسماء الشتاء ينبض نجم بدفء غريب، لا يتلألأ مثل الآخرين، بل يتوهج بعمق ثابت، كجمرة تتنفس على حافة النار. هناك عند كتف كوكبة الجبار يتدلى بيتيليغوس، عملاق أحمر يتلألأ بوميض ياقوتي خافت لا يهدأ أبداً. أحياناً يسطع وأحياناً يخبو، لكنه دائماً هناك يتنفس. فيه سكون مهيب، ضوءه يشع دفئاً لا بريقاً. على عكس زرقة النجم ريجيل الجليدية، يظهر بيتيليغوس حمرة ضبابية تشير إلى الكبر والعمر. إنه ليس نجماً يافعاً يحترق بقوة شبابه، بل فحم كوني متوهج بذكريات الحياة التي كانت. حين تنظر إليه تشعر كأن السماء نفسها تزفر بتعب قديم. فبيتيليغوس عملاق أحمر حقيقي بالمعنى العلمي للكلمة. لقد أحرق الهيدروجين في قلبه منذ زمن، والآن يدمج الهيليوم ليصنع الكربون، ثم الحديد في أعماق طبقية تشبه البصل. ذلك الضغط الداخلي الهائل جعله ينتفخ حتى بلغ حجماً مذهلاً. لو وضعنا بيتيليغوس في مركز نظامنا الشمسي لأحاط غلافه الجوي بالمدارات بين المريخ والمشتري، نحو 1,200,000,000 كيلومتر عرضاً، حجم يجعله من أعظم النجوم التي تراها أعيننا، وأحد ألمع العمالقة الحمراء في السماء كلها. كتلته تعادل 10 إلى 20 ضعف كتلة الشمس، لكن حجمه أكبر بمئات الملايين من المرات. وبسبب توسيعه الهائل فإن جاذبيته السطحية ضعيفة، تتحرر طبقاته الخارجية بسهولة، فتغلي وتضطرب وتنفث الغاز إلى الفضاء في انفجارات هائلة. إنه نجم غير مستقر، سطحه يغلي بخلايا حمل حراري ضخمة بحجم مدار الأرض نفسه، ترفع الغاز الساخن وتغرق البارد، فيتكون ضوء مضطرب ونبض غير منتظم. وقد التقطت تلسكوبات هابل وألما هذه العواصف النجمية الهائلة. في صورها يظهر سطح بيتيليغوس كأنه ندوب مضيئة متغيرة، بقع ساخنة وأخرى باردة، تتحرك ببطء كعواصف على نجم يحتضر. تقذف من سطحه مليارات الأطنان من الغاز، تتطاير في الفضاء بسرعات تصل إلى عشرات الكيلومترات في الثانية. ليست مجرد توهجات شمسية، بل انفجارات سطحية تبتلع كل ما حولها. إن بيتيليغوس نجم نابض بالحياة رغم اقترابه من النهاية. ضوءه يتغير ببطء كل 400 يوم تقريباً، يتنفس بإيقاع يشبه دقات قلب عظيم، يتوسع ثم ينكمش، يتوهج ثم يهدأ. إنه يظهر للكون بأكمله كيف تموت النجوم بنفس الجمال الذي ولدت به. لكن في بعض الأحيان بعد أن يتلاشى التنفس الأخير ويبقى الصمت حيث كان الضوء، يبقى شيء غير متوقع. ليس انفجاراً وليس عملاقاً أحمر يحتضر،
بل عين حلقة متوهجة هادئة تتوسع في الفضاء، تبدو وكأنها تراقب الكون بصمت أبدي. هذا هو المكان الذي نذهب إليه الآن، إلى سديم الحلزون. من الصعب أن تفوته بمجرد أن تعرف أين تنظر. مباشرة أسفل كوكبة الدلو في السماء الجنوبية تقع هذه البنية المهيبة. شكلها غريب ومهيب في الوقت نفسه، حتى إن علماء الفلك يطلقون عليها لقب عين الله. تبدو كعين عملاقة تحدق في الفضاء، مكونة من دوائر متداخلة من الغاز والغبار والضوء. لونها أزرق في المركز، يحيط به هالة خضراء وصفراء، ثم تمتد إلى الأطراف بتدرجات حمراء كالدم المتوهج. لكن خلف هذا الجمال المهيب تكمن قصة موت هادئ. ففي مركز سديم يوجد بقايا نجم كان يوما يشبه شمسنا. بعد أن استهلك آخر وقود نووي له، بدأ بالاحتضار ببطء، طاردا طبقاته الخارجية إلى الفضاء. واستقرت هذه الطبقات لتشكل هذا السديم الهائل. الجزء المتبقي في المنتصف هو نجم قزم أبيض، جمر باهت في موقد كوني، أصغر بكثير من الشمس، لكنه أكثر كثافة بملايين المرات. كتلة الشمس نفسها مضغوطة في حجم الأرض تقريباً. الغازات التي تحيط به تتوهج بفعل الأشعة فوق البنفسجية التي يبعثها القزم الأبيض. الهيدروجين يتوهج بالأحمر، الأكسجين باللون الأزرق والأخضر، النيتروجين بالأرجواني، وكل لون فيها يحكي قصة مختلفة عن حياة النجم الماضية. وإذا نظرنا عن قرب سنجد أن سديم الحلزون ليس دائرة مثالية كما يبدو من بعيد، بل حلزوني الشكل بحق، سلسلة من الأقواس المتداخلة تتوسع في جميع الاتجاهات كنبضات أخيرة لنجم يودع حياته ببطء. تمتد الغازات المنبعثة منه لسنوات ضوئية عبر الفضاء، وتتحرك بسرعة تتجاوز عشرات الكيلومترات في الثانية. ومع مرور آلاف السنين ستواصل هذه الطبقات ابتعادها عن المركز حتى تتبدد كلياً وتختفي. لكنها لن تضيع عبثاً، فالغازات والغبار المنبعثة من هذا النجم الميت ستختلط بالغيوم الباردة المحيطة، وستصبح يوماً ما مادة خاماً لنجوم جديدة وكواكب جديدة، وربما حياة جديدة. هكذا يكمل الكون دورته الأبدية. ما يبدأ بولادة نجم في سديم مثل سديم الجبار ينتهي بموت هادئ في سديم الحلزون. لكن الموت هنا ليس نهاية، إنه بداية جديدة في شكل آخر. النور لا يختفي، بل يتحول، يتناثر في الفضاء، ويعود لاحقاً ليصنع نجماً آخر وكوكباً آخر وحياة أخرى. تنظر إلى السماء وتتساءل: في هذا المشهد الكوني كل شيء مرتبط بالآخر. سديم الجبار هو المهد، بيتيليغوس هو الشيخوخة، وسديم الحلزون هو الراحة الأخيرة، الهدوء بعد العاصفة، الصمت بعد النبض، السكينة التي تسبق ولادة الضوء من جديد. وهكذا من أعماق الغاز والغبار تستمر القصة، قصة الكون، حيث لا يوجد موت حقيقي، بل تحول أبدي للجمال. يولد، يشتعل، يتلاشى، ثم يعود ليضيء من جديد. سديم الحلزون تقع على بعد حوالي 655 سنة ضوئية من الأرض. إنها واحدة من أقرب الكواكب إلينا، والسديم الذي اكتشفناه على الإطلاق ومن خلال التلسكوب فإنه ينظر إلى الوراء. يبدو سديم الحلزون مثل القزحية في السماء، وفي وسطها يوجد توهج أزرق ناعم جليدية تقريباً، محاطة بحلقات من الأخضر والبرتقالي والأحمر الخافت. هذه الألوان ليست مسطحة،
بل متموجة إلى الخارج في طبقات مثل التنفس المتجمد في الوقت. إنها حلزونية، لكنها ليست مثل المجرة دوامة كبيرة. سديم الحلزون يمثل وفاة نجم ذو كتلة منخفضة إلى متوسطة، كان في يوم من الأيام مشابها تماما لشمسنا من الفئة G2 فيه. لمدة 10 مليارات سنة تقريبا اندمج الهيدروجين إلى هيليوم في قلبه، حافظ على التوازن بين الجاذبية التي تسحب المواد إلى الداخل والضغط الذي يدفعها للخارج. لكن بمجرد استنفاد الهيدروجين أصبح اللب يتقلص، وتضخمت الطبقات الخارجية إلى عملاق أحمر يصل إلى مئات مرات نصف قطر الشمس. في النهاية أصبح النجم غير مستقر، وبدأ في التخلص من تلك الطبقات الخارجية، وليس في انفجار مفاجئ، ولكن في موجات متكررة على مدى عشرات الآلاف من السنين. في قلب هذا التفكك الكوني يقع الجزء المتبقي من النواة، وهو قزم أبيض بحجم الأرض تقريباً، ومع ذلك يحتوي على حوالي 60% من كتلة الشمس. إنه كثيف بشكل لا يصدق، وملعقة صغيرة منه من المواد سوف تزن أطناناً. لم يعد يخضع للاندماج النووي، لكنه يتوهج بالحرارة المتبقية، تصل درجات حرارة السطح إلى حوالي 100,000 كلفن. على مدى مليارات السنين سوف يبرد ببطء إلى قزم أسود. على الرغم من ذلك، الكون ليس قديماً بما يكفي حتى تظهر الأقزام السوداء بعد، لذا لا تزال هذه الأقزام البيضاء موجودة. يحيط بهذا القزم الأبيض السديم نفسه سحابة من الغاز والبلازما يبلغ ارتفاعها حوالي 2.5 سنة ضوئية. عبر ما يجعل هذا الغاز يتوهج هو الإشعاع فوق البنفسجي من القزم الأبيض، والذي يؤين الذرات في السحابة المحيطة. عندما تتحد هذه الذرات مع الإلكترونات فإنها تصدر الضوء عند مستويات محددة، مانحة سديم الحلزون ألوانه الزاهية المدهشة، والتي يمكن مشاهدتها عبر التلسكوبات حتى من مسافات بعيدة. تنساب الأطوال الموجية في الفضاء كأنها أنفاس الضوء الأخيرة لنجم يحتضر. يصدر الأكسجين المتأين لوناً أخضر مائلاً إلى الأزرق، بينما يشع الهيدروجين بلون أحمر دافئ، ويضيف النيتروجين المؤين لمسات من البرتقالي والأحمر العميق، فتتشكل أمامنا لوحة سماوية تنبض بالحياة والموت معاً. هذه الغازات المتوهجة هي ما يمنح سديم الحلزون مظهره الشهير، عين كونية هائلة تحدق في الفراغ، تحيط بها أطياف من الألوان الملتفة في طبقات متداخلة. لكن الجمال لا يكمن في اللون فقط، بل في البنية، في القصة التي ترويها الحلقات. ذلك لأن النجم المختضر لم يودع الكون بهدوء. في البداية أطلق رياحاً بطيئة سرعتها لا تتجاوز 10 كيلومترات في الثانية خلال مرحلة العملاق الأحمر، ثم حين سخنت نواته وانهارت إلى قزم أبيض اندفعت منه رياح أعنف بسرعات تتجاوز 100 كيلومتر في الثانية. تلك الرياح السريعة اصطدمت بالأبطأ منها، فخلقت جبهات من الصدمات الكونية، شكلت الحلقات المتحدة والأقواس اللامعة، كل منها يسجل فصلاً من فصول موت النجم البطيء. لكن الأعجوبة الحقيقية تكمن داخل تلك الحلقات. هناك تنتشر عقد المذنبات، كتل كثيفة من الغاز والغبار يبلغ عرض كل منها 100 مليار كيلومتر، أي بحجم نظامنا الشمسي تقريباً. لها رؤوس لامعة وذيول باهتة تشير دائماً بعيداً عن القزم الأبيض في المركز، تشكلت بفعل ضغط الضوء والرياح النجمية. إنها لا تجري في الفضاء،
بل تتلاشى ببطء، كأنها زمن متجمد في صورة واحدة. التقط تلسكوب هابل هذه العقد عام 1996 كاشفاً عن آلاف منها، كل واحدة تحمل شكلها الفريد، بعضها متراص يحمي الداخل من الأشعة فوق البنفسجية، والبعض الآخر بدأ بالذوبان فعلاً. يعتقد أن هذه العقد مسؤولة عن التكتل الذي نراه في السدم الأخرى، وربما تلعب دوراً في إعادة تدوير المادة لبناء نجوم المستقبل. سديم الحلزون عمره لا يتجاوز 10,000 سنة، حديث الولادة بمقاييس الكون، لكن غازه سيتلاشى قريباً. أما نحن فنلتقطه في هذه اللحظة في منتصف أنفاسه الأخيرة. تم تسجيل هذا السديم أول مرة في القرن 19 على يد الفلكي الألماني كارل لودفيغ هاردينغ، ثم صار موضوعاً للدراسة عبر العقود حتى أصبح أقرب وأوضح نموذج لسديم كوكبي نراه من الأرض على بعد 655 سنة ضوئية فقط. ومع ذلك فالتسمية سديم كوكبي مضللة، فهو لا علاقة له بالكواكب، لكن العلماء الأوائل حين رأوه بتلسكوباتهم الصغيرة ظنوه قرصاً يشبه الكواكب، ناعماً مستديراً وملوناً. في الحقيقة ما رأوه كان موتاً بطيئاً يتوهج قبل أن يخبو. سديم الحلزون نافذتنا الأكثر صفاءً على النهاية التي تنتظر كل نجم يشبه شمسنا، ولعل هذا ما يجعله واحداً من أجمل مشاهد الكون، ليس لسطوعه أو حجمه، بل للسكينة التي يبعثها، للرهبة التي يزرعها في القلب. ففي يوم ما بعد مليارات السنين ستتبع الشمس المسار نفسه، ستتسع، ثم تخلف وراءها قزماً أبيض يحاط به غلاف من الغاز المضيء، لوحة من الذرات تشبه تماماً هذا المشهد الذي نراه الآن. هذا هو مصير الأنظمة الشمسية. هذه هي القصة الأخيرة التي يرويها معظم النجوم، والآن نترك خلفنا ذلك التوهج الهادئ ونتجه نحو عالم لا يملك ضوءاً ولا ولادة. لقد رأينا النجوم تولد، ورأيناها تموت وتذوب في غبارها الخاص، لكن ماذا يحدث عندما لا يكون هناك نجم على الإطلاق؟ حين لا يوجد خلق، بل فراغ محض. خلف ضوء السدم، وراء همسات الأقزام البيضاء، يختبئ شيء أعمق من العدم ذاته، مكان لا يبنى من المادة بل من غيابها، ثقب في نسيج الكون. هناك نوع من الجمال لا يلمع، لا يتلألأ ولا يتوهج، بل ينتظر في سكون مطلق. ذلك هو جمال فراغ بوتس، صمت كوني كامل كأنه منحوتة من العدم. تم اكتشاف هذا الفراغ في عام 1981 على يد فريق من علماء الفلك بقيادة روبرت كريشنر ضمن مشروع الانزياح الأحمر في مركز هارفارد سميثسونيان للفيزياء الفلكية. لم يرصد عبر تلسكوب، بل كشف من خلال البيانات، من خلال الطريقة التي تتحرك بها المجرات وهي تتمدد مع اتساع الكون. عندما أنشأ العلماء خريطة ثلاثية الأبعاد لتوزيع المجرات، ظهر شيء غريب: منطقة تمتد لأكثر من 300 مليون سنة ضوئية، شبه خالية من أي مجرة. ولتقريب الصورة، لو وضعت مجرة درب التبانة في مركز هذا الفراغ، فستحتاج إلى السفر 150 مليون سنة ضوئية في أي اتجاه قبل أن تصل إلى تجمع حقيقي للمجرات. إنه فراغ أكبر من مجرتنا بآلاف المرات، ومع ذلك يحتوي على ما يقارب 60 مجرة فقط، عدد ضئيل بشكل مذهل. لكن هذا الفراغ ليس كروياً مثالياً، إنه غير منتظم، مائل الشكل، يشبه حفرة هائلة في نسيج الكون.
كهفاً من الغياب وسط شبكة من المجرات. حينها في ثمانينيات القرن الماضي أصاب هذا الاكتشاف علماء الكونيات بالحيرة، فالنماذج السائدة آنذاك التي اعتمدت على المادة المظلمة الباردة لم تتوقع وجود فراغ بهذا الحجم. كان كمن يرسم خريطة لغابة ثم يكتشف أن فيها قارة مفقودة. لتفسير ذلك ظهرت فرضية اندماج الفراغات. الفكرة تقول إن فراغ بوتيس تشكل من التحام العديد من الفراغات الأصغر التي تمددت وذابت معا على مدى مليارات السنين، كما تندمج الفقاعات في العجين حين يتخمر ببطء. ومع تسارع تمدد الكون بالطاقة المظلمة كبر هذا الفراغ واتسع أكثر، أصبح مزيجاً من فراغات متصلة، فراغاً مركباً من غياب متشابك. لكن بعض الباحثين طرحوا فكرة أعمق، ربما يعود أصل هذا الفراغ إلى بداية الكون نفسه، فبدلاً من أن يكون ناتجاً عن تمدد المجرات قد يكون بقايا أثر أولي من اللحظات التي تلت الانفجار العظيم مباشرة. في تلك اللحظة القصيرة، جزء من الثانية بعد نشوء الكون، حدثت تموجات كمية صغيرة في طاقة الفراغ، تضخمت أثناء مرحلة التضخم الكوني، وهكذا ربما يكون فراغ بوتيس أثراً متجمداً من فوضى البدايات الأولى، من ظلال الطاقة التي سبقت المجرات والنجوم نفسها. اليوم نستطيع أن نلمح تلك التموجات القديمة في الخلفية الكونية الميكروية، التوهج الأخير للانفجار العظيم. فراغ بوتيس ليس مجرد مساحة بلا شيء، إنه صمت الكون حين يتحدث عن نفسه، غياب يذكرنا بأن الوجود بكل عظمته لا يكتمل إلا بالفراغ الذي يحيط به. إذا كانت هذه النظرية صحيحة، فإن فراغ بوتيس حادث متأخر في تطور المجرات، بل حفرية كونية من أقدم ما وجد في بنية الكون. هناك شيء من الشعر في هذا كله. نحن عادة نتخيل الفضاء فارغاً، لكن الحقيقة أن الكون منظم بشكل مذهل. المجرات لا تسبح في فوضى، بل تصطف على خيوط كونية مترابطة، تلتقي عند عقد ضخمة، وتحيط بفراغات شاسعة، كما تحيط الفقاعات ببعضها في رغوة كونية متلألئة. ومع ذلك، حتى أكثر الفراغات خلواً تحتوي دائماً على بقايا مادة، مجرات قزمة منعزلة، غاز منتشر، وهالات من المادة المظلمة. لكن فراغ بوتيس مختلف، إنه فراغ من نوع آخر، فراغ يشعر بالغياب أكثر مما يقاس به، ورغم خلوه فإنه لا يزال يترك أثره الجاذبي، ليس بما يحتويه بل بما يفتقده. في الكون تسحب المناطق الكثيفة المجرات نحوها، أما في الفراغ فتنسحب المجرات مبتعدة، كما ينزلق الماء بعيداً عن قاع جاف. إنها ظاهرة تعرف بالسرعة الغريبة، حركة لا يسببها تمدد الكون وحده، بل انحرافات دقيقة في توازن الجاذبية. وبمرور الوقت يصبح الفراغ أكثر فراغاً، ويواصل الكون إعادة رسم خرائطه عبر هذه الفجوات. من خلال دراسة حركة المجرات حول فراغ بوتيس، يستطيع العلماء فهم أنماط تدفق المادة عبر الزمن، ورسم خرائط أدق لتوزيع المادة المظلمة، واستكشاف سلوك الطاقة المظلمة نفسها. فالفراغات الكونية ليست ثقوباً في نسيج الكون، بل جزء من هندسته الخفية. إنها تذكير بأن الغياب يمكن أن يكون حضوراً، وأن الصمت قد يحمل رسالة، وأن الكون مهما امتلأ بالضوء والمادة، فإن ما بينهما من ظلام هو ما يمنح الأشياء شكلها ومعناها. يحمل اسم بوتيس دلالة على الكوكبة التي اكتشف فيها الفراغ قرب نجم الراعي أركتوروس، لكن الكلمة نفسها تذكرنا بمعناها اللغوي القديم، الركلة، وكأن الكون في لحظة من لحظات نشأته قد ركل أرضية الفضاء،
وترك ندبة هائلة لم تملأ أبداً. ومن هذا الصمت العظيم ننتقل إلى شيء على النقيض تماماً، شيء ليس شاسعاً ولا فارغاً، بل غاية في الدقة، دائرة من الضوء مثالية الشكل، غاية في التناغم، حدو أن تبدو وكأنها صنعت عمداً. في كون مليء بالفوضى والانحناءات والحركات العشوائية، تبدو هذه المجرة وكأنها رسم هندسي من يد إلهية. إنها مجرة هوغز أوبجكت، مجرة متناظرة على نحو غريب، دائرية حد الكمال، لا ذيول تمتد ولا تشوهات على الحواف ولا مجرات مجاورة تشدها بجاذبيتها، مجرد حلقة زرقاء خالصة من النجوم الشابة تحتضن نواة ذهبية قديمة هادئة وثابتة في قلب السواد الكوني. تبدو وكأن الكون توقف للحظة، أخذ نفساً عميقاً، ثم رسم دائرة واحدة في سكون تام. تم اكتشاف هذا الجمال الغامض عام 1950 على يد الفلكي الأمريكي آرثر هوغ، حين كان يفحص ألواحاً فوتوغرافية في المرصد البحري الأمريكي. في البداية ظن أنها سديم كوكبي، مجرد غلاف من الغاز يحيط بنجم يحتضر، لكن بعد مزيد من الملاحظات أدرك العلماء أن ما يرونه ليس سديماً، بل مجرة كاملة، مجرة لا تشبه شيئاً آخر في السماء. معظم المجرات يمكن تصنيفها بسهولة ضمن مخطط هابل الشهير، لولبية أو بيضاوية أو غير منتظمة، لكن مجرة هوغ رفضت أن تنتمي إلى أي منها. في قلب الفوضى الكونية تجلس هذه الدائرة المثالية، هادئة، مضيئة، وكأنها توقيع الكون على نفسه. معظم المجرات التي نعرفها يمكن تصنيفها بسهولة، فمنها اللولبية مثل مجرتنا درب التبانة بأذرعها المتماوجة حول نواة ساطعة، ومنها البيضاوية التي تملأها النجوم القديمة المتحركة في هدوء وانسجام عميق. وهناك مجرات غير منتظمة ولدت من فوضى الاصطدامات والتفاعلات الجاذبية، لكن مجرة هوغ لم تنتمي لأي منها، ففي مركزها نواة كروية ذهبية تشبه في شكلها المجرات الإهليليجية المستقرة. لكن ما يحيط بها هو ما حير العلماء، حلقة منفصلة تماماً متوهجة بالضوء الأزرق، دائرة شبه مثالية من النجوم الشابة. يبلغ قطر تلك الحلقة أكثر من 120 ألف سنة ضوئية، أي أكبر قليلاً من مجرتنا درب التبانة. أما النواة الداخلية فتمتد على نحو 17 ألف سنة ضوئية فقط، وبينهما فجوة مظلمة، منطقة شبه خالية من النجوم عرضها عشرات آلاف السنين الضوئية. ذلك ليس طبيعياً، ففي المجرات الحلقية المعتادة التي تنشأ غالباً من الاصطدامات الكونية نرى آثاراً واضحة، خيوطاً ممتدة أو تيارات نجمية، ما يعرف بذيول المد والجزر. لكن في مجرة هوغ لا أثر لذلك، الحلقة نظيفة، لا أذرع ملتوية ولا شريطاً مركزي ولا مجرات قريبة قد تكون تسببت في ولادتها. إنها هناك، وحيدة، تطفو في سكون على بعد 600 مليون سنة ضوئية في كوكبة الثعبان. داخل تلك الحلقة تدور نجوم شابة ضخمة زرقاء لامعة من النوعين O و B، تحترق بشدة وتعيش بسرعة. رصد تلسكوب الأشعة فوق البنفسجية من وكالة الفضاء الأوروبية توهجها، وأكد أن تشكل النجوم لا يزال جارياً في الحلقة. أما النواة فهي عالم آخر، نجومها حمراء، قديمة، باردة، لا أثر لتكون نجمي جديد فيها. الغاز هناك شبه غائب، وكأنها توقفت عن الحياة منذ ملايين السنين. ذلك التناقض بين الذهب في المركز والأزرق في الأطراف يجعل مجرة هوغ واحدة من أكثر المجرات تناغماً وتوازناً في الكون.
إنها لا تبهر بضجيجها بل بصمتها، لا تصرخ لتجذب الانتباه بل تهمس بجمال نادر. لغز نشأتها ما زال مفتوحاً. إحدى النظريات تقول إنها ولدت من اصطدام مباشر بين مجرتين منذ زمن بعيد، حيث اخترقت مجرة أخرى قلبها، فأطلقت موجات كثيفة من الغاز نحو الخارج، شكلت تلك الحلقة الزرقاء المهيبة. لكن هذه النظرية تواجه مشكلة، فالمجرات التي تتشكل بهذه الطريقة تظهر عادة آثار تشوهات واضحة، بقايا من الدخيل أو امتدادات ملتوية. أما هوغ فبقيت نقية بلا ندوب. فرضية أخرى تقول إنها تطورت ببطء من داخلها بفعل تغيرات داخلية عميقة دفعت المادة للخارج لتكون الحلقة، لكن مجرة هوغ تخلو حتى من ذلك الشريط المركزي الذي يحدث عادة هذه التحولات. وهكذا تبقى مجرة هوغ لغزاً كونياً، نظاماً هندسياً وسط الفوضى الكونية، مجرة لا تخبرنا كيف وجدت، لكنها تذكرنا بشيء أعمق، أن الكون يملك لحظات من كمال خالص، دائرة من ضوء ترسمها يد الزمن فوق ظلام أبدي. يقترح بعض علماء الفلك أن مجرة هوغ ربما لم تتكون دفعة واحدة، بل عبر مراحل متعددة، حيث تشكلت الحلقة لاحقاً نتيجة تراكم الغاز البارد من الوسط المجري المحيط. ومع مرور الزمن أخذ ذلك الغاز يبرد شيئاً فشيئاً حتى انهار ليولد من جديد على هيئة نجوم فتية. لكن حتى هذه الفرضية لا تفسر التماثل المذهل لتلك المجرة، ولا تشرح تلك الفجوة المظلمة الواسعة بين النواة والحلقة التي تبقى نظيفة متقنة بلا شوائب، وكأن الكون نفسه رسمها بخط واحد من الضوء. تلك الفجوة الممتدة لعشرات آلاف السنين الضوئية هي إحدى أكثر السمات إثارة للدهشة في هذا الكيان الكوني الفريد. فالحلقة تدور بثبات، مثبتة في مدارها بقوة كتلة النواة، وهالة المادة المظلمة التي تحيط بالنظام بأكمله تظهر القياسات الطيفية أن سرعة دوران الحلقة منسجمة تماماً مع الاستقرار الديناميكي، ما يعني أنها باقية منذ مئات الملايين من السنين وربما أكثر.